السلام عليكم. وعليكم السلام. تعمل في غازو ريسينغ؟ في غازو ريسينغ خويا احنا هنا ريسينغ راه دونك هنا في وسط الصالون نجموا نعملوا الريجلاج نتاع الكره. فوالا شوفوا الاولاد كيفاش تحت الغطاء قاعدين يعملوا في الريجلاج دو ديرنيير مينوت باش ينطلقوا. دونك حلوه فازه من قبيله كيعملوا فيها ويعملوا في دي ريجلاج للكهرباء. فوالا الكبوت محلول وهما جماعه يريقلوا والاخر ما يحب حتى حد يشوف الموتور كيفاش وكل. دونك هنا خاطر سي فوتور دو كومبيتيسيون بالحق هذه راه فيها قدامنا راه معناها بالرسمي. سي ريال سي سا هذيك هي الحقيقه. هذه احنا حكينا عليها قبل. فوالا نحكيو على الغازو ريسينغ سبور. فوالا اما هذه اقل هي ماهيش غازو ريسينغ بالرسم. هذه صحيت. فوالا هذه كيما معناها عند سيات لا فيرسيون اف ار. اون بلوس هذايا سي اون هيبريد فيها الكيت واحد. اما الهيبريد هذايا يظل هيبريد. فوالا هذايا سي لو نوفو. نوفو راف 4. فوالا هنا بون هنا سي اون فيرسيون هيبريد تراو كيفاش السيكل تاع تويوتا ازرق. مي احنا هنا بون هما سورمون يفون كومونيكي برشا على الهيبريد. وي خاطر سي اون سبيسياليتي عندها اكثر من 20 سنه. مي سا نوبيش هذا هو النوفو راف 4. اكزاكتومون. خلينا نحكيو عليه توا هذا الكري هذا بايع ليبر ما يقلقنا حتى جورناليست واحد اخر. اكزاكتومون. دونك هنا نشوفوا لي الديسان ديجا روبتور مع ستيل اللي فات. ثم ايدونتيتي هي بيدها. اما ريالمون يا بلو دو معناها لافيلياسيون ستيليستيك سي اوتر شوز. شوفوا هنا كيفاش ديسان عينين كذا. اجا ورينا من الجنب كيفاش عاملين هنا الديبار نتاع الديسان من هنا وبعد كده يتحل هكا مبروك الكل. نشوفوا سورتو البارتي التيلانيه تري امبرسيونونت. بالطبيعه هنا زاد حاجه اخرى مربعين لي باساج دو. فوالا نحب نوريهم ان جوست لي باساج كرومي من الفوق. هنا ثم ان باساج كرومي على طول تشوفوا يلمع. فوالا اللي هو يكمل على الكل ويشوف البلاصه الصغيره اللي عاملينها هنا. كستول صغيرون هاي. سي بور دوني باش يكملوا كالديسان هذاك هو في الميم اسبري معناها. وفرد وقت يقعد ضوي من داخل زاد ماكسيموم تاع ضوء في الكلام. شوف قداش البلار هنا. شفت بيان سور هنا التالي سي لو ميم اسبري اما اون بلو معناها ساج معناها اعقل هذايا من السي اتش ار. وي نشوفوا اللي ثم شويه ايفولوسيون تاع باش نوريكم السي اتش ار في صافي باش نجموا تفكروا شنو اللي حكينا عليه. هذاك السي اتش ار وهذا الراف 4 جديد. فوالا نشوفوا الضوات هنا يزون اوزي فيغ حاجات اللي هما مش مستانسين يعملوهم. بالطبيعه هنا ثم تكنولوجي ليد مخلطه بالالوجين. ونشوفوا هنا سانوبيش احنا هنا في فيرسيون هيبريد كوميم فيها دوبل سورتي ديشابمون يمين ويسار. بيان سور لي اسيستونس هوني زي ما بيقولوا كيما بقيه العالم اللي عامل زي سي في. وي نشوفوا هكا حتى لي زاميناجمون كل هنا ايزون ايفولوي كوميم في تويوتا. تحس اللي ثم برشا خدمه. فوالا وحنا اون ادور الحقيقه الحكايات هذوما. اون بلوس سورتو فوالا اون فيرسيون لافابل و اون فيرسيون تابي. نجم عليها. رجعنا تابي فوالا شوفوها بالتابي. اون بلوس تنجم تعملها هكا باش تخرج حاجاتك كي تحب. ولونجمون دونك اكسبلوتابل لوطا في لا مولور اللي نحب واحده هذيك برشا. بيان سور عندك هنا اون بلاج اللي هي اسكاموتابل. لي بانكيت فراكسيونابل وكل سي نورمال. اون بلوس عندهم يتبدل البوزيسيون تاع السياج. فوالا خلينا نعملوا طلع على الانتيريور وكي تجي لتونس نعملوا ان سي كومبلي. اطلع انت من غادي ونطلع من هنا. دونك هنا اون با دو بانكيت كوليسونت. اما كيما قلت قبيله ثم السياج التيلاني اللي ريجلابل. هنا باش نحكيو لكم اكثر على لا بارتي الوسطانيه اللي هي اكثر حاجه الى ايفولوي. هنا افيشاج ديجيتال في الوسط. دومي كونتور هنا يشبه شويه لو سيستم اللي عملته بي ام دبليو. دونك هنا فسر لنا جوست غادي يورينا في الاكران كيفاش شنو البارتي ديجيتال وشنو هي البارتي مش ديجيتال. هما جايين عاملين البارتي على اليمين وعلى اليسار. هنا فيها الشارج ايكو باور هنا عندك الكل. فوالا اللي هي انالوجيك حتى شي هنا انالوجيك. ومن الشيره الاخرى حتى نمشي لهنا ثم ليسونس وثم المانومتر تاع الماء. وي اوكي. دونك والوسط كيفاش عاملين له؟ دونك باش يكملوا لافيشاج. دونك عملوا هنا ان اكران. فوالا اللي هو هذا كله اللي فيه توت لا بانوبلي نتاع هنا هاكا تشوفوا
او في ايكو موتور والحكايات كلهم هنا الوقت ثم هنا en fait pour intégrer les trucs de supervision exactement voilà هنا وبتيتر بيان نشوفوا هنا شو انا ثم حاجه تو جدي ماركي هي اللي فيه التوربين اللي عاملينه في الكوموند كليماتيزاسيون شفت هذا قلت لك عليه من الاول وي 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 شفت عليه عاملين لا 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 بيان سور ونلقاهم هنا زاد صغيرين وي كان نغزروا من الجنب هاكم تراو فيهم بكدا من هوني ومن هونيا نشوفوا اللي هو عاملين نفس ليفي هذا ما اون بو بلو بتي وي بيان سور هنا كل شيء ولا كوموند الكتريك هنا الفرامان وكل شيء بور ليبيري ليسباس هذا الكل دونك نشوفوا اون فيت لا ايفولوي بور لي مارشي الكل وي معناها قبل كانت اقل شويه لوروب تحس اللي لوروب تطورت برشا او نيفو ماتيريو او نيفو حكايات فوالا انتم تشوفوا في حاجه على اليمين الفوق في اللي انا نوري فيه هي لو روتروفيزور اللي هو ولا فيه كاميرا فوالا بالبوطون هذا نورمالمون خليوه ترجع روتروفيزور وكي تعمل هكا جور نوي فوالا افكتيفمون sachant que هو جور نوي اوتوماتيك هو il n'a pas besoin du bouton هذاك مي هما عملوه هذاك فوالا فهمت خلوه ميكانيك فوالا عندك يا اما كاميرا كامله فهمت يا اما جوستومون ما شكون قاعد يحلل في الكفر هذاك علاش تراو في الايماج قاعده تبدل فوالا وهبط تويك خير عسل شفتوا حاجه حلوه ياسر سكر الكفر وتبدل تنجم تبدل المده فيشاج تبدل حتى الكاميرا لي فيو تعمل زوم فوالا تعمل زوم بهذه فوالا تعمل زوم هاكا تشوف زوم فوالا هنا تظهر سورتو في النيج فرانشيسمون باساج نتاع بلايص تقوي تنجم في ليكليراج هنا كما شفتهمش مليح جوستومون في اللومينوزيتي هاكا تشوفوا العباد متعدين هاكا عباد يسلموا على بعضهم والكل باش نوريهم كيفاش تنجم تكبرها تنجم تطلع الطفله تحب تثبتوا فيها مرحبا بك مادموزيل فوالا تنجم تحكي الحكايه وحنا نقراو فوالا نقراو الكلام صافا تنجم تشوف جيرانك اش يعملوا اي برا من هذوما سي كيلكوز انوفاسيون من الرافكات الجديده بون ان اتوندون اللي يجي لتونس بون احنا ما نعرفوش بالضبط واش باش تجي يا غيان كي انونسي سينو نشوفوا الانتيغراسيون تاع الحكايه هذيا زاد قداش كبر الاكران بيننا هو بالضبط لا هي ما نحكيو عليها في تونس في الليسي عاد كيفاش خليو لتونس شويه اي شويه في تونس تو سويت دونك هنا كيما حكينا سيتي الرافكات جديد مع الرافكات جديد احنا باش نعملوا دوره صغيره في السون تويوتا نحكيو على حاجه مهمه برشا بالنسبه للوروب اللي هي لو شونجمون دو نون ساعه اول حاجه قبل ما نبدلوا الشونجمون نو جوست حاجه بركه هنا تويوتا جايبه كامري في باريس فوالا اللي هي تري امبورطون ا كومبروندر راهو هنا ثم اون كونوتاسيون لازم تفهموا كامري راهي ما تجيش لوروب معناها سي اون فوتور اللي هي تويوتا نو لا جامي بريديستيني لوروب الفات اللي تراو فيها هنا في ان سالون باريزيان فوالا خاطر سي لو بيست سيلير نتاعها في امريكا فوالا وحاجه اخرى حتى السبيك وكل اللي زادبت با لوروب تويوتا خاطر هنا ولات في ان نيفو هو يسمح باش هي تجي نجم تجي وحتى كمانيش في الجباري هذايا نجم الكونكورونس برشا كراهب اخرين اكزاكتومون خاطر طلعت في الغافيلمون فوالا باش نوريوها لكم باش تفهموها هي هنا في النيفو نتاع اسيس بتات اسيس ليميت اسيس هنا اوني بوكو بلوس فيغ السكودا اوكتافيا ولا في الجباري فيغ سكودا اوكتافيا بتات فهمت هكاك فهمت فوالا اون اسيغا حتى نشوفوا كيفاش نلقاو اي خاطر هو ما سيت ان جينيراليست ريالمون خاطر ثما ليكسوس زاد اما سي ان جينيراليست دونك يي سو بريديستين باش يكونكورونسي جماعه الجينيراليست مع كيما الباسات كيما المونديو نوعا ما اللي عندنا احنا اسمها تو هنا الكفر باش يتسكر وباش نحكي لكم عليه سيف اللي هو روتور او نون كورولا سور لو مارشي اوروبيان دونك علاش خاطر هي جات بريود حبوا يبدلوا كما قلت انت من قبيله على الكامري اللي هي كانت بريديستيني للمارشي امريكان وجابوني وجابوني بصفه عامه كورولا زاد خلاوها بك ليسبري هذاك ان قاعده لي مارشي هذوكم بور لوروب ايزون في ان شونجمون ديدونتيتي نوعا ما نتاع الكراب وعملوا حاجات سبيسيفيك اوروب يصنعوا فيهم ديجا في الانجلتير ورجعوا توا يظهر لي مشاو بالسونس تاع جلوبال انهم يوليو جلوبال في لي مارشي الكل ويلادابت الكهرباء حسب الوحدات. تيجي نشوفوا كمل ورينا
نوريكم البارتي افون الحقيقه. ان فيت كانت اسمها اوريس هي ديجا نجموا نشوفوا هنا اللي هي لافيلياسيون قعدت بريسك هي بيدا. ابارامون الكورول هي نتاع امريكا الا ايفولوي فيغ لي ستاندار اوروبيان على عكس معناها اللي اصله يجري. اي صحيح فهمت. ولا بار كونتر في الفيرسيون هذه الحقيقه نشوفوا لي سييج ولا تريتمون بالحق باهي. هنا تويوتا بالحق معناها تعمل في حاجات حلوين. شفت ماشي فيغ ان اسمع تعرف شكون اللي عمل العمايل هذوما؟ فولكس فاجن. نتهموا فولكس فاجن اللي هي طلعت البارع على الاخر. نحكيو على جروب فولكس فاجن بالطبيعه. لا ونحكي حتى نحكي على فولكس فاجن بحد ذاتها بالجته وبال خلينا نكملوا نشوفوا هما يلعبوا في نفس السيجمون. 5 بورت في الاوروب باش يراو كورولا المره هذه بور كونفيرمي اللي نحكيو لهم فيه. جوستومون دونك احنا قلنا الجروب فولكس فاجن اون فيت سي ان جروب مونديال جلوبال. دونك اش عمل حاجه اللي هي ليفولوسيون دي ستاندار و اللي هو حبه زاد فورد تعملوا اللي هو حكايه وان فورد فور في العالم الكل every one for everyone. دونك بعد هنا باش نراو اللي هي تويوتا جوستومون اللي اون تران فيغ ايفولوي كراهبها باش تربح امريكا دون سيغتين مانيير خاطر هي اون ايفولوون فيغ لو ستاندار اوروبيان تربح امريكا مي افيك لا ميتريز دي كوت نجم تخدم الزوز بنفس الكهرباء. وهذا هو اللي هو يفا بروفيتي ا تو الموند خاطر احنا كان السبيك يو اس وسبيك اوروب يوليو هما الستاندار. اش تولي الحكايه تولي اللي هو السبيك مونديو كيف خاطر هما لي فوليوم هذوما يسمحوا اللي هو لي بتي مارشي كيما احنا باغ في تونس on est servi par ça. On profite. ما عادش يجيونا حاجات اليوم اصلا ديستيني للي بي ايمرجون ولا باش نقصوا حكايه بريمي شوا او دوزيام شوا او تروزيام شوا كاين نحكيو. C'était la parenthèse donc RAV4 2019 voilà و la disparition de Auris vers والياريس بربي بدقيقه باش نقولوا حاجه خاطر هي ماي ميد ان فرانس. وي سنه عملت 20 سنه. وي دونك اول نورمالمون خذيت الباك ودوزيام اني في الفاكولتي. دونك عملوا لكم ايديسيون سبيسيال ان شاء الله نشوفوها سور نو روت بيسكو سي لا ميم فواتور كو احنا ديستريبيو ان تونيزي. وعام جاي نورمالمون تاخذ ليسونس. بيان سور ماش نحكيو على الهيبريد نحكيو على الفيرسيون اللي بالليتر ان شاء الله تولي هيبريد زاد تجي لتونس حقيقه خاطر ان شاء الله ليبريداسيون ان شاء الله لي لوا في تونس يتبعوا وان شاء الله العباد زاد يتبعوا. خاطر نحبكم تفهموا حاجه. شوفوا هنا باش نوريكم جوست لانديس ديفيسيونس انرجيتيك سهله ياسر الحكايه. تشوفوا في الكونسوماسيون ثم برشا عباد باش بيعطوا باش يقولوا الكونسوماسيون هذه يا ما صاب تجينا احنا. هذا راهو سي لي لوا نتاعنا اليوم ما يسمحوش اللي حد ينجم يجيب كهرباء كما هكا خاطر لو سور كو باش تشري كهرباء هيبريد اغلب برشا من اللي كهرباء اسانس اغلب برشا دون لو سونس كان ما عندك حتى يسميوه دي ديزافونتاج ايكولوجيك بالنسبه للتاكس. دونك الشجره كان ثم ليزافونتاج هذوما تنجم تشري كهرباء اللي هي من النوع هذا. دونك لازم نفهموا. وراه باش نقول جوست حاجه 121 à 140 غرام كرهبنا اللي قاعدين يجيو لتونس كلهم في 5 شوفو هما من بينات هذيا وهذيا في الكاتيجوري سي. هذوما راهو سي دي زانديس اللي هما راهو ستاندار ماناش نطلعوا فيهم الثلاثه. الكليو باغ اكزومبل 127 الكليو الشعبيه وال 5 شوفو 127 غرام بار كيلومتر. دونك هما في كاتيجوري سي. ودي تحكي على كهرباء هنا 80 غرام ساشون كو راهو الكليو تنجم تاخذها في الأ صحيح في فرنسا باغ اكزومبل. اكزاكتومون في فرنسا ماناش نقارنوا ديريكت مي خلينا يوليو عندنا لي زافونتاج هذوما باش نجموا. عطيت اكزومبل بالكليو خاطر التوانسه الكل يعرفوها. انت هنا هذا ايميسيون ثم برشا عباد يقول لك انا اونتر بارونتيز في تونس لونفيرونمون مانيش نقول ما يهمنيش مي بون هذا اللي يهمني خاطر احنا سوم ليسونس غالي برشا. انت هذا شوف انت هنا هي جوستومون هذا باش نحكي انا هنا 3 9 هذه 4 لتر 100 راهي هي باش خرج لك هذا مي فرد وقت انت تبغى بروفيتي من 4 لتر 100. فوالا سيتي لا بارونتيز ايكولوجيك فوالا بيسكو نحكيو على صالون توا الدنيا الكل واللوا كلهم 2019 باش يكونوا صعاب برشا اون تيرم ايكولوجيك في الاوروب في امريكا زاد. دونك اوتوماتيكمون لازم نحكيو الحكايه هذوما باش انتوما تتبعوا الحكايه وتفهموا الحكايه. اوكي علي ا بلوس دونك باي باي ا بلوس باي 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 باي.